سوف يتقدم هذا الشهيد بنعش شهيد على حيال. ياسر مهلا فالأحبة والها، والعمر زهر في ميادين الصبا. لا تسلني عن دموعي ما بها، فالدمع يبكي فارسا كان الإباء. الجيش لا يجي العيد لأن مو ثوبنا ثوب التواسيل، نميل من الهوى بس الشرف لا تميل الدنيا كلها وهو ما يميل. الناس تشيل كذلتها من العيون، بس احنا جثث للمقبرة نجيل. حسين شيشان تعالوا ارتخوه. هذا المقطع ما كامل، هذا المقطع ما كامل. هاي امه تسولف عليه من طلعت من المغيسل، اللي تقول لابو احنا نعرفها، الاب هو اللي يصبر الام، تقول لابو، تقول له ارفع راسك ابنك شهيد، تقول له انا اول مرة اشوف ابني هيك حلو، اول مرة اشوفه هيك ابيض. يرد عليها والد الشهيد محليته الشهادة واليد من حلت، يا الابيض وجهك احنا يامنا اسودت، محليت الشهادة وليد من حلت، يا الابيض وجهك احنا وجوهنا اسودت، ابوك انا عزيزك كنت اهدن بيك، شي يوقف دمعتي عليك لو هدت، موش الحيل. ابوك انا عزيزك كنت اهدن بيك، شي وقف دمعتي عليك لو هدت، موش الثوب ويا الحيل شق الزيت، اجت جنازتك والعافية اهتزت، كل واحد بربعك وجهه بي تابوت، كل واحد بربعك وجهه بي تابوت، تاكل بالخدود الدمعة من نزلت، جهالك لو بكوا يا ابويا نص الليل، ردوا شوفتك والمسألة اشتدت، اطلع صورتك وتقل بردانين، تعال احضنها ابويا بنيتك بردت، جهالك لو بكوا يا ابويا نص الليل، ردوا شوفتك والمسألة اشتدت، اطلع صورتك وتقل بردانين، تعال احضنها ابويا بنيتك بردت، طاحت دمعة مني وانا زلمة كبير، وانقطعت سبحت بيدك انعقدت، ربي شوية قاعدة ورايد احكيله، واقول له ربي شوية قاعدة ورايد احكيله، يا راس عقالي بعدك يا هل يشيله، ربي شوية قاعدة ورايد احكيله، يا راس عقالي بعدك يا هل يشيله، امك من بكت خجلت ملك الموت، وشوف قبال جثتك مالت الشيله، ذبلت الورد من عطرك الفواح، ميتة وبالعطر تتبختر الهيلة، ما افرح بعد منا لحد ما تعيش، ذبلت الورد من عطرك الفواح، ميتة وبالعطر تتبختر الهيلة، ما افرح بعد منا لحد ما تعيش، ولحد ما تشوف عين ترابك تهيله، لا تقصر على اللي عندك ومذنوب، ويا القبر روح اعمال وديله. الحضور الحسيني، الضيوف الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أبي الفضل العباس عليه السلام، ما أكتب إذا مو أنا عطشان، ما أكتب إذا مو أنا عطشان، أحس هذا العطش يروي القصيدة، والمفروض أسفن روحي بدموع إذا أقول أبو فاضل قطعة ويده. ما أكتب إذا مو أنا عطشان، أحس هذا العطش يروي القصيدة، والمفروض أسفن روحي بدموع إذا أقول أبو فاضل قطعة ويده. كله استشهد من الريشة للقاع، بس الغيرة ما طاح الشهيدة. كله استشهد من الريشة للقاع، بس الغيرة ما طاح الشهيدة. وبساعة غضب من طب على الجيش، صحوة الدنيا بصارت رعيدة، هز بجيشهم تلبيده فنجان، طب للمشرعة وسوى اللي يريده. ومن بعيد صاح حسين عباس عباس عباس، مشي الموت بيدك لو حديده. وبساعة غضب من طب على الجيش، صحوة الدنيا بس صارت رعيده، ومن بعيد صاح حسين عباس عباس، ملك الموت بيدك لو حديده. وبعيدا عن الحرب عباس شفاف، بس وادم قبل كلش عنيده، من نكتب زينب صاح الله، وصفق هيش قال البيت عيده. بعيدا عن الحرب عباس شفاف، بس وادم قبل كلش عنيده، من نكتب زينب صاح الله، وصفق هيش قال البيت عيده. يقرا الفاتحه على الدوده اللي تموت، يقرا الفاتحه على الدوده اللي تموت، يقرا الفاتحه على الدوده اللي تموت. رحمه هواي مزروعه بوريده، اول كلمه بابا بحج الاطفال، بس عباس نوعيته الفريده. اول كلمه زينب عده تنقال، كانت هي حزنه وهي عيده. واذا حاول شربه، إذا حاول شربه من النهر ماي، إذا حاول شربه من النهر ماي، يجي مختاق ويشق القصيدة. إذا حاول شربه من النهر ماي، يجي مختاق ويشق القصيدة. عند المرجلة منيصة اللي بالليل، عكس ما وصفته الناس الجديدة. وأخيرا والله وريشتك، والله وريشتك والماي اللي تبده، والله وريشتك والماي اللي تبده، وقفاتك علي هواي مو وحده. تهمون وصحت بيناتنا العباس، قالوا ما يشوفك عين ما عده. والله وريشتك والماي اللي تبده، وقفاتك علي هواي مو وحده. تهمون وصحت بيناتنا العباس، قالوا ما يشوفك عين ما عده. وظل بيناتنا الموعد 3 أيام، إذا ما شور نصدق حكي العدة. بس عدت الليلة وشور العباس، ما خلى الحلف يومين يتعدى.